رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه. اهلا رمضان، رمضان جانا، اهلا رمضان، رمضان جانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل، مساء السعادة، مساءكم زي العسل بزيادة. أحلى مسا عليكم وأحلى مسا على كل الناس. أنا بحاول إن أنا أطلع الطاقة، بس الطاقة مفيش برضه يا رجالة. طبعا النهاردة أول يوم رمضان، وكل سنة وأنتم طيبين ورمضان كريم علينا وعليكم أجمعين. الفيديو ده إهداء ليكم وإهداء للحاج شعبان شبرا وأهل شبرا ورجالة شبرا اللي الواحد بيتشرف بيهم. أول حاجة، في ناس ياما سألتني إيه سبب بيع الحمام اللي في الغية. 23 واحدة اللي طلعتهم يا رجالة، وطلعت الحمام الغزار اللي في الغية. ايه السبب اللي انا طلعتهم؟ اول حاجة كده ببعت تحية وشكر للناس اللي جت شرفتني في بيتهم ومكانهم. حاج يوسف هوجن، الاستاذ وليد، الناس اللي جت شرفتني بجد، الناس اللي جت نورتني، نورت بيتهم، نورت اسكندرية. تحيات الغواي باب الشعرية. طبعا يا رجاله، الحاج يوسف هو الاستاذ وليد اللي جم شرفونا امبارح وخدوا الحمام ده. والناس دي عملت حاجه، الحاجه دي تتدرس. ايه هي بقى؟ قال لك لا، انا لما بشتري فرد حمام طاير لازم اشوفه ببابه واقف ولازم اشوفه طاير. فبقول له ليه يا استاذ وليد؟ قال لي في حمام بيجي مثلا بتاخده انت، بقول لك ده اوله حمام جامد، وتاخده تفتحه تلاقي الحمام بينزل الشارع، الحمام ما بيعلاش. لان في ناس فعلا بتجيب حمام ضريب وتحطه في بيبانها وتصوره ويقول لك ده حمام اوله، ده حمام اوله. لا، انا رايح اشتري حمام اوله، بقوم رايح متفرج على الحمام في بيبانه، جريلي على الحمام، اشوف شغل الحمام. الغاوي اللي فهمان هيقول لك الحمامتين دول شغالين ولا عطلانين. طبعا يا رجاله كنت انا بحضر الكام حمامه دول قبل ما يتباعوا طبعا باربع ايام. كنت بحضرهم لحاجه، اللي انا خلاص قسمت الحمام جزئين، جزء اللي هو هيشتغل لتبويظ لان مفيش نش طبعا زي ما انتم عارفين، والجزء الثاني وانا ما بستسلمش في حته الغيه، والجزء الثاني اللي هم الحمامتين الغزار اللي انا ما رضيتش ابوظهم وشغلتهم واستركبوا ومشوا وخدوا مشاوير وكانوا بيمتعونا بجد. طبعا انا قعدت 4 ايام قبل ما يتباع الحمام، كشفت للحمام ده تاني، كشفت للحمام تاني. واحد يقول لي ابو حازم يعني ايه كشفت؟ يعني طلعت الحمام في النهار تاني. واحد تاني هيقول لي طب ما هو غلط. هرجع اقول لك دي مدارس، والغاوي اللي فهمان يعمل اي حاجه في غيته، يعمل اي حاجه في غيته. اللي احلى من كده اللي فعلا الحمامتين امبارح يا جماعه لما ناس جم اتفرجوا عليهم في البيبان وقلت لهم هنجر عليهم، جرينا على الحمامتين. انا اتكيفت، مش الناس بقى اللي اشترت الحمام. انا اتكيفت ليه وانبسطت ليه؟ بانبساط الناس. حمامه مخدومه، حمامه حلوه، حمامه طلعت اشتغلت، استركبت العالي عشان مفيش طبعا غلاسه ولا في تسقيط، طلعت اشتغلت الحمامه ومشت، وحاجه جميله. الحمام عماله معايا بالعند بالعند، حاجه جميله. فدي حاجه مشرفه. فالحمامه الحلوه بتشرف صاحبها، بتشرف اللي انيها، بتشرف الغاوي اللي بيربيها. تمام. طبعا يا رجال انا بعت الحمام ده علشان الحمام ده ما يتظلمش معايا. هتقولوا لي هتتعب تاني عقبال ما تعمل حمام تاني، مفيش الكلام ده. لو الدنيا حلوه وفي نش كويس، اكيد الغاوي اللي عايز يعمل حمامه كويسه وفي نش كويس هيعمل حمامه حلو. طب لو مفيش نش كويس، جواه ياما بطلت، جواه ياما قلت لك احنا بطلنا النش بسبب التبويظ والسقطان والكلام ده، وسلموا نمر. بس انا ما بسلمش نمر، انا ما بسلمش، انا بكمل في الغيه. كان في نش هنش، في تسقيط هسقط، في اللي انا عايز اعمله هعمله في الغيه، والمعامله بتكون بالمثل. تمام يا رجاله؟ ده سبب بيع الحمام اللي في الغيه يا رجاله. انا مش هينفع اصرف على الحمام ده واكلفه وامسق له وانضف له عشان خاطر في الاخر اطلع اخد وانام. طب اتفضلوا، احنا كنا قايلين 9 ضرايب صح؟ وادي حته امبارح اهي، اهي بصوا، حته امبارح اهي، مش ابو وش ده التاني اللي جنبه اهو. ادي حته امبارح، ادي كده 10، ادي كده 10 ضرايب في الموسم ده، وراح لي عليهم كراكندة شهر ما عادش عندي 10 ايام. ادي شغل التسقيط.
يعني خلاص خدوا من هنا ورايح حمام. طبعا ان شاء الله اصور لكم حتى وانا بمسك ضرايب والكلام ده، الكلام ده كنتش انا عايز اصوره، بس خلاص انا هطلع اصور مثلا في تسقيط، هطلع اصور حمامتين وانا اللي بسقط، انا اللي هسقط بيهم، يعني انا هفرجكم حمامي وانا بسقط بحمام انا، فاصور لكم حمامي وانا شغال، ولا راحت لي حاجه برضه هطلع اقول لكم، حشت حاجه اصورها لكم وهي بتتلف وهي بتتعمل. تمام، هوريكم برضه الدنيا عامله ازاي. اهم حاجه عايزك انت تكون حابب الحمام ومحدش يكرهك في الحمام مهما كان، اوعى تخلي حد يكرهك في الحمام. النهارده هنعمله متابعه سريعه كده على الزغاليل اللي هنا. تمام اهو، هنبص بصه سريعه. عندنا اهو طبعا القص الكريز ده، بصوا بقى رجاله المساويد الزغلولين نقلتهم هنا. نقلتهم هنا ليه؟ حطيت طاجن هناك اهو عشان النتايه كانت على حسب، ورمت حسوايه الحدار. تمام يا رجاله، ادي كده القص ده ان شاء الله ده هياخد القطاطه، هياخد القطاطه اللي هنا. لما انا عارف القطاطه دي ايه نظامها، وما شفتهمش لحد دلوقتي اذا كانوا عمروا ولا ما عمروش. ثواني يا رجاله خليكم معايا، هنبصوا كده مع بعضينا اهو. ادي حصوايه اهي لسه بتعرق. طب هنشوفوا التانية، خليكم معايا كده بالراحه. ودي الحصوايه التانية اهي عرقت، يبقى واحده لسه بتعرق وواحده عرقت. هنحضروهم ان شاء الله للقص ده ونحطهم هنا. دول بتوع القطاطه يا رجاله اهم، دول بتوع القص القطاطي. هنسيبهم هنا كده دلوقتي اهو لحد اما القص ده يرمي الحصوايه التانية ونحضره تحت منهم. طبعا عندنا الرواحن اهم رموا الحصوايه التانية. الطيره دي قعدت وشين يا رجاله ترمي لها حصوايه واحده، الطيره دي قعدت وشين ترمي لها حصوايه واحده. بدات ان انا ادي 3 اف والكلام ده وظبطت لها الدنيا. وعندنا برضو الشخاشله اهم برضو رمينا حصويتين اهو. احنا هنا هنتابع الزغاليل بقى ونشوف الدنيا بتاعتنا فيها ايه. وادي الزغالين الكركات خلاص هم ضمنهم بتاع اسبوع الزغاليل ده رجاله وتتفطم خلاص. وادي زغلولين طراطير اهم، ثواني بس كده عشان فيهم واحد ايه اهو. وادي زغلولين طراطير. احنا هنا بنتابعوا الزغاليل يا رجاله. عندنا هنا المفروض في زغلول سكروته كده على فتح، هنبص عليه برضو. في زغلول سكروته هنا المفروض يفتح عشان عندنا حصوايه واحده والتانيه رايقه اهو يا رجاله. ادي السكروته اهو. طب ملبنينه ولا لا؟ لازم ابص كده اشوف هل هو متلبن اهو. ملبنينه ومأكلينه. لازم اسيب الحصوايه التانيه عشان الزغلول يسند عليها والقص ما يدعكش الزغلول تحت منه اهو. عندنا ايه تاني يا تيربو؟ ايه ده؟ المفروض هنا يكون في حاجه فتحت. هنا المفروض يكون في حاجه فتحت يا رجاله. واضح اللي هنا. بصوا بقى، بصوا انا كنت حاطط واحده بلاستيك وحصوايه تانيه. الحصوايه التانيه دي كده بايظه يا جدعان اهي. الحصوايه التانيه دي كده بايظه اهي. ماشي، يبقى احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ هنسيبه بقى القص ده كده زي ما هو، وهنشيله الحصوتين من عنده عشان يبدأ يحضر لعش تاني. وادي عندنا الخضر هم لسه بيزقوا اهو. وعندنا زغلولين طراطير استراليات هنا برضو عند القص. والنتايه طالما عملت كده يبقى النتايه هترمي حصوايه يا جدعان اهو. النتايه دي كده اهي، النتايه دي كده هترمي حصوايه الحضان. تمام. بصوا بقى، احنا كان عندنا زغلولين هنا تحت القص ده اللي هم العادات. امبارح يا جدعان لقيت لكم الزغلولين واكلين والقص قاعد عليهم موت له واحد. موت له واحد من تقله عليه، قاعد عليه موت له واحد. رحت ساحب الزغلول من هنا اللي هو السكروته اللي كان هنا، حطيته تحت منهم لان السكروته شدت حلو شويه اهو، هيستحمل يعني القعده بتاعتهم اهو. ادي السكروته اهو. طب والزغلول التاني ابو حازم اللي كان هنا ما حطيتوش هنا بقى، ما حطيتش الزغلول الغزار هنا. تعالوا نشوف الزغلول الغزار حطيته فين اهو يا رجاله. حطيته تحت القص ده. القص ده اهو عنده زغلول استرالي اهو، عنده زغلول استرالي اهو. اوضح لكم برضو بالكاميرا في نفس العمر. حطيت له الزغلول الغزار معاه اهو اهو.
تمام. ما انا مش هحط تحت كل قص زغلول بقى عشان برضو ايه اكسب وقت والدنيا تبقى حلوه معايا. فتقريبا في حاجه تانية كانت فاتحه، انا مش عارف ايه تاني اللي كان فاتح، والله ما انا واخد بالي ايه اللي كان فاتح تاني. وعندنا برضو السكروتات دول المفروض برضو على حصى، لسه ما رموش حصى. والقص ده برضو على حصى، لسه ما رموش حصى. القص ده على حصى، القص ده على حصى. دول رموا حصوايه اهي، دول رموا الاتنين ولا ايه؟ دول رموا الاتنين يا جدعان هنا اهو. طب التراتير دي ان شاء الله باذن الله هتزق العش ده، التراتير دي هتزق العش ده. تمام. انا مستني طبعا الدكر ده الصف الابيض مع التره دي الصينيه اهو. اخد الحصويتين وهرجع ادخله الخليليه ده رجاله اللي هي ثابته عليها. تمام يا جماعه. في حاجه بقى انا عايز اوضحها برضو، عشان لو حد بيقول لك الحمام الاسكندراني او الاسترالي ده مش حمام او الكلام ده. عارفين التتويب بتاع فرد الحمام وانك تلبس فرد حمام طوب؟ دي اصعب مدرسه في الغيه، اصعب مدرسه في الغيه. هو النش مدرسه، والفرخ مدرسه، تقليب الحمام طب مدرسه، اللي بيحق حمام مدرسه، تتويب الحمام وتركيب الطوب مدرسه. اصعب مدرسه في كل دول مدرسه التتويب، اللي بتركب اتياب، اللي بتعمل حمام بطوب هو عاوزه. تمام يا رجاله. هرجع لكم بعد اذان العصر كده ان شاء الله اكمل لكم الكلمتين دول عشان نقفلوا الفيديو بتاعنا. الواحد ياخد نفس عشان خلاص الطاقه خلصت. انتظرونا راجعين. ورجعنا لكم تاني يا رجاله. فمدرسه تتويب من اصعب المدارس اللي هتقابلها في الغيه. سيبك من التقليب وسيبك من الكلام ده، اي حد ممكن يقلب لك فرد حمام، اي حد. حازم يا ابني لو انا حفظته تقليب الحمام هيطلع يقلب حمام. سهل جدا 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 ان اخش امسك كابل اقلبه، امسك ريحان اقلبه، امسك قطقاط اقلبه، كل ده سهل. لكن حته انك تتوب فرد حمام او تركب توب على توب عشان تعمل توب، دي من اصعب المدارس اللي موجوده في غايه الحمام على مستوى جمهوريه مصر العربيه. ومش اي غاوي يعرف يتوب حمام، ومش اي غاوي يقدر يركب توب على توب عشان يطلع توب حمام. والحاجه دي طبعا اسكندريه معروفه بيها، وانا بفتخر ان انا من غوا اسكندريه اللي بتشرف بيهم وقدروني اقل الناس في الغيه. بس بتشرف بمدرستي، مدرسه عريقه، مدرسه نشيشه، مدرسه محاربه، مدرسه غواه. تحياتنا ليكم لكل المشتركين المحترمين جوه مصر وبره مصر. تحياتنا لكل الوطن العربي. تحياتي تاني لرجاله القاهره، الناس المحترمه اللي جت شرفتني، حاج يوسف هوجن واستاذ وليد. تحياتي لرجاله باب الشعريه رجاله. احلى صباح عليكم واحلى صباح على كل الناس، ويا رب يجعل ايامكم كلها خير وسعاده يا ناس. السلام عليكم.